الحيطة والحذر خوتي. هذه هي la page خوتي، راهم يسرقوا في دراهم الناس، ديروا حسابكم على قد ما تقدروا، وما كانش منها خلاه البيع بالتقسيط. شوفوا خوتي دوك نفهمكم فيها زيما. جبت لكم خبر مفرح جدا، البيع بالتقسيط راح ينطلق رسميا ولاول مرة في الجزائر هنا، لكن اليوم في le grand هذا ما خوتي يقول لك الدفعة الاولى 16 مليون وامكانية الدفع بالتقسيط الاسلامي بدون فوائد، وحط لي numéro. Voilà، راح نقول لك حاجة برك، هذوما راهم سحروا ناس بزاف اخويا، راهم سرقونا، راهم سرقوا دراهم تاع ناس بزاف، راهم سرقوا صاحبي، وراي ناس بزاف شاكيه بهم. Attention خوتي، تغلطوا وتصوروا البطاقة الذهبية تاعكم وتصوروا la carte magnétique ويحشيوا لكم اخوتي les pages هذوما كل تاع DFSK، puisque ما كانش DFSK، puisque ما كانش DFSK تتباع بالتقسيط اخوتي، راهم يكذبوا عليكم. هادم صحاب les pages راهم مجموعة قاعدين يخدعوا في الناس ويكذبوا على الناس.